السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو نختموا التمرين التالي وهي مسألة. La longueur d'un rectangle mesure 4 cm de plus que sa largeur. Si l'on triple sa longueur et que l'on double sa largeur, le périmètre augmente de 58 cm. Déterminez la longueur et la largeur de ce rectangle. طول المستطيل يزيد عن عرضه ب 4 سنتيمتر. إلى ضعفنا لا لونغور يعني الطول 3 ديال المرات فوا 3 اي كولون دوبل سا لارجور بمعنى غادي ندوبليو يعني فوا 2 هادي غنضاعفو جوج المرات فوا 2 لا لارجور العرض. لو بيريمتر اللي هو المحيط باللغه العربيه غتزاد فيه 58 سنتيمتر. اذا هذه المساله فيها واحد الشكل هندسي اللي هو المستطيل. من تعطى لكم مثلا مساله فيها شكل هندسي او اي تمرين فيه الشكل الهندسي وخا ما طلبوش منكم انشاء الشكل، دير الشكل ورقة الوساخ. On va construire notre rectangle par exemple. هذا مستطيل. حنا دائما في حل المسألة حنا ما عارفينش لا لونغور et la largeur. La largeur هو أصغر ضلع c'est le plus petit côté. غنقولو سوا x la largeur du rectangle. قلنا في المسألة la longueur mesure 4 cm de plus بمعنى أن الطول يزيد عن العرض 4 سنتيمتر. إذا الطول كيساوي العرض زائد 4 سنتيمتر. إذا كيساوي إكس. العرض شنو هو إكس؟ إذا إكس زائد 4. ودابا نجيو حنا نرسمو المستطيل ولكن غادي نتريبليو لا لونغور وغادي ندوبليو لا لارجور. هذا المستطيل نيت يعني غادي نديرو لا لونغور فوا 3 يعني غنرسمو مثلا لا لونغور كان عندنا هكذا واحد غنديرو جوج ونديرو 3 ديال المرات. هذه إكس بلس 4 إكس بلس 4 x plus 4 جيد. وبالنسبه لا لارجور اوسي اون فا دوبلي كان عندنا هكذا الثاني نزيدو فوالا نديرو دوبل. اذا فوالا رسمنا لو نوفو ريكتونغل. درتو غير باليد وصافي في الوساق. هذه اكس وهذه اكس. عندنا اكس بلس 4 اكس بلس 4 اكس بلس 4. اذا لا لونغور هذه كامله شحال كتساوي؟ يعني اكس بلس 4 3 ديال المرات. شنو هي 3 ديال المرات؟ يعني 3 في اكس زائد 4 هي 3 فاكتور x بلس 4. بالنسبة للعرض دابا ديال لو نوفو ريكتونغل عندنا x بلس x اللي هي 2x. جيد. Maintenant qu'est-ce qu'on va faire? On va calculer le périmètre du premier rectangle. دابا نحسبوا لو بيريمتر ديال هاد لو ريكتونغل. لو بيريمتر حنا نقولوا لو بي ا مثلا شحال كتساوي؟ اي مستطيل مثلا مستطيل ولا متوازي اضلاع مثلا هذا لا لونغور هذا لا لارجور. لو بيريمتر شحال كيساوي؟ راه كيساوي ال زائد ال زائد ال زائد ال يعني جوج ديال ال كبير ماجيسكول زائد جوج ال صغيره اللي كتساوي جوج فاكتور ال بلس ال بمعنى 2 عامل لا لونغور زائد لا لارجور. لا لونغور شنو هي؟ اكس بلس 4 اي لا لارجور كومبيان سي اكس. فوالا. ودابا ندوزو هاد المستطيل الثاني بي 2 هي 2 يعني جوج مرات. لا لونغور شنو هي؟ هي 3 فاكتور. دابا نديرو المعقوفات لان عندنا الاقوات 3 فاكتور اكس بلس 4 بلس لا لارجور اللي هي 2 اكس. ودابا عاد نجيو نشوفو حنا العلاقه اللي كتربط لي بيريمتر. قالك ملي غنتريبليو لا لونغور وغادي ندوبليو لا لارجور لو بيريمتر اوغمونت دو 50 سنتيمتر. بمعنى حنا كان لو بيريمتر دابا كان هنايا يساوي جوج عامل اكس زائد 4 زائد اكس. ملي غنتريبليو ندوزو لهذا المستطيل الثاني غنتريبليو لا لونغور وغادي ندوبليو لا لارجور غيتزاد لينا لو بيريمتر ب 58 سنتيمتر. راه المستطيل الاصل هذا راه هو هذا مثلا الا بغينا نرسموه مثلا هو هذا. شوفوا شحال ديال تزاد شوفوا شحال ديال المساحه هنايا راه سي نورمال حتى لو بيريمتر غتزاد 58 سنتيمتر. بمعنى ان هذا لو بيريمتر هذا بي 2 كيساوي لو بيريمتر 1 يعني بي 1 زائد 58 سنتيمتر. و بي ا شحال كتساوي؟ راه هي 2 عامل ل اكس زائد 4 زائد اكس زائد 58. بمعنى اخر ان 2 عامل ل 3 عامل ل اكس زائد 4 زائد 2 اكس كتساوي 2 عامل ل اكس زائد 4 زائد اكس زائد 58. وهذه هي المعادله ديال هاد المساله. Choix de l'inconnu, soit x la largeur du rectangle, alors x plus 4 est la longueur du rectangle. إذا كان x هو العرض فإن x زائد 4 هو طول المستطيل. Le périmètre du rectangle est قلنا لو بيريمتر دائما كنديرو 2 فاكتور ال لا لونغور بلس لا لارجور. لا لونغور شنو هي؟
x plus 4 et la largeur c'est x plus x بكل بساطة. Si l'on triple sa longueur et que l'on double sa largeur إلا درنا يعني ضاعفنا 3 ديال المرات الطول وضاعفنا مرتين العرض فإن الطول غيولي شحال غيولي on a triplé 3 fois il y a 3 fois x plus 4 la longueur sera 3 facteurs x plus 4 et la largeur sera 2x ça veut dire 2 fois x. Le périmètre du rectangle sera غادي نحسبوا le périmètre بهاد المعطيات إذا 2 facteur 3 facteur x plus 4 plus 2x. Le périmètre augmente de 58 cm. Alors شنو المعنى لو بيريمتر تزاد فيه 58 سنتيمتر؟ الوغ بمعنى هاد لو بيريمتر هذا زائد 58 كيساوي 2 فاكتور 3 فاكتور x plus 4 plus 2x. اذا 2 فاكتور 3 فاكتور x plus 4 plus 2x كتساوي لينا لو بيريمتر هاد لو بيريمتر الاول زائد 58 سنتيمتر 2 facteur x plus 4 plus x plus 58. ودابا نديرو لا ميز اون ايكواسيون او شنو هي صياغه المعادله لا ميز اون ايكواسيون. عندنا 2 فاكتور نكتبها هنايا عندنا 2 فاكتور 3 فاكتور x plus 4 plus x plus 2x pardon égale 2 facteur x plus 4 plus x plus 58. كما تلاحظون 58 هي المضاعف ديال العدد 2 وعندنا جوج. اذا نقدروا نقسموا هادشي كلشي على جوج غادي تبقى لينا 3 فاكتور x بلس 4 بلس 2x. هادي جوج غادي تمشي غادي نختازلوا بحال غادي نقسموا على جوج غنختازلوا بجوج وهنا ولكن 58 على جوج شحال غتعطينا هادي x بلس 4 بلس x هي 2x بلس 4 و 58 الا قسمنا على جوج شحال تعطينا 29 2x plus 4 plus 29 وهذه غتعطينا 2x plus 33. إذا 3 facteur x plus 4 plus 2x. لا ميز اون ايكواسيون غتكون عندنا المعادلة 3 عامل x زائد 4 زائد 2x كتساوي 2x زائد 33 أو مباشرة إلا بغيتو تحطوا هذه المعادلة هذه كاملة في لا ميز اون ايكواسيون غادي تحطوها ومن بعد تختصروها. دابا نحلوا المعادلة. Résolution de l'équation 3 facteur x plus 4 plus 2x égale 2x plus 33. إلا كتلاحظوا عندنا جوج x في الطرف الأيسر جوج x في الطرف الأيمن كتعطينا صفر حيت علاش إلا جبنا جوج x للطرف الأيسر تعطينا ناقص 2x. نورمالمون إلا بغيتو تختازلوا بها مباشرة تختازلوا ولكن حنا غادي نجيبوها لليسار. أولا on va développer 3 facteur x هي 3x plus 3 fois 4 égale à 12 plus هاد 2x نجيبوا ليه هاد جوج x باش تبان شي وحدين موان 2x وهاد 33 نخليوها تماك 3x plus 2x moins 2x 2x moins 2x 0 3x هي كتبقى اذا 3x ايكال هاد 12 غنردوها للطرف الايمن غتولي ناقص 12 كنبدلو الاشاره. الوغ 3x ايكال ا كومبيان 33 moins 12 ايكال ا 21 اذا 3x ايكال ا 21 x شحال كيساوي x كتساوي 21 على 3 اللي هي مباشره غديروا 7 x égale 7 و x كيمثل لينا لا لارجور اذا العرض كيساوي 7 سنتيمتر. دابا نديرو التحقق. لو بيريمتر est égal à combien؟ On a dit 2 facteur x plus 4 اللي هو لا لونغور بلس لا لارجور اللي هي x. اذا نحيد x ندير في بلاصتو 7 اذا 7 بلس 4 بلس 7 اذا 7 بلس 4 هي 11 11 زائد 7 هي 18 اذا 2 في 18 اللي كتساوي لينا 36. ودابا الى تريبلينا لا لونغور ودوبلنا لا لارجور لو بيريمتر شنو هو؟ قلنا 2 فاكتور 3 فاكتور لا لونغور اللي هي x بلس 4 بلس 2 فوا دوبلنا لا لارجور اللي هي 2 فوا x. اذا غادي نحيدو x نديرو في بلاصتو 7 ونحيدو هنا x نديرو في بلاصتو 7 اذا 2 فوا 7 شحال يساوي هادشي 2 فاكتور 7 بلس 4 هي 11 11 في 3 هي 33 زائد جوج في 7 هي 14 اذا 33 زائد 14 هي 47 47 2 فوا 47 هي 94. الا كتلاحظوا مزيان راه من 36 ل 94 راه زدنا 58 اذا المحيط
ديال المستطيل تزادت فيه 58 سنتيمتر. اذا المعطيات اذا حققنا من المعطى ديال 58 سنتيمتر مني غنتريبليو لا لونغور وغادي ندوبليو لا لارجور، المحيط ديال المستطيل غتزاد فيه 58 سنتيمتر. غنقولوا دونك لو بيريمتر اوغمونت دو 58 سنتيمتر كار. غتقول بان 94 كتساوي لينا 94 كتساوي 36 لو بيريمتر الاول زايد 58 بكل بساطه. هادشي غير ديال الشرح. وفي التالي نكتبوا دو لا لارجور دو ريكتونغل اي 7 سنتيمتر لان اكس كيمثل لينا لا لارجور اللي هو العرض، الى لا لونغور اللي هي اكس بلس 4 يعني 7 زائد 4 اللي كتساوي 11 سنتيمتر. سالينا هذا التمرين، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح في الامتحان الجهوي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.